أهلا بكم ومرحبا مشاهدينا الكرام إلى فقرة وجها لوجه، وفيها نتوقف عند تأكيد وسائل إعلام مغربية زيارة المفتش العام للقوات المسلحة الملكية المغربية المنطقة الجنوبية في الصحراء الغربية، تزامنا مع أنباء عن تحركات نشطاء وصفوا بأنهم محسوبون على جبهة البوليساريو قصد التخييم داخل معبر الجرجرات بهدف إغلاقه في وجه الحركة التجارية والمدنية، على غرار ربما ما حدث في ظرفية أخرى في الصحراء الغربية. معي في هذا السياق مشاهدينا الكرام في الاستوديو سيد عبد الرحمن مكاوي، أستاذ العلاقات الدولية والخبير في الشؤون العسكرية والاستراتيجية. أهلا بك ومرحبا، شكرا جزيلا لك على تلبية الدعوة. شكرا على الاستضافة. مرحبا بك، كل الترحيب، ورحب أيضا كل الترحيب مشاهدينا الكرام بضيفي في الاستوديو في الجانب المقابل السيد غالي الزبير، عضو المركز الصحراوي الفرنسي للدراسات والتوثيق. سيد زبير أهلا بك ومرحبا، شكرا جزيلا لك على تلبية هذه الدعوة. شكرا جزيلا على الاستضافة وشكرا لك ولضيوفك. مرحبا بكم، كل الترحيب. سؤالي: ماذا عن هذه التحركات في معبر الجرجارات تحديدا، وهل نتجه فعلا نحو تكرار سيناريو جديميزيك عام 2010 قرب مدينة العيون؟ أسأل هذا السؤال لك أولا سيد عبد الرحمن مكاوي، أستاذ العلاقات الدولية والخبير في الشؤون العسكرية والاستراتيجية. ما طبيعة ما يحدث وكأنه ثمة ربما حالة استنفار أيضا من الجانب المغربي؟ نعم، حتى يتمكن الرأي العام يعني من معرفة أصل المشكل، علينا أن نعود بالنازلة إلى 2016 بداية أزمة الجرجرات. فالأمم المتحدة وقوات المينورسو أشارت إلى أن هناك بؤرة من الإجرام في هذه المنطقة كتجارة الأسلحة والمخدرات وتزييف الأوراق الرسمية وسرقة السيارات إلى غير ذلك. ذكر أن هذه المنطقة على الحدود الموريتانية، هي منطقة عازلة معزولة السلاح بين موريتانيا والصحراء المغربية، وبالتالي يعني أشارت قوات المينورسو إلى أن هذه البؤرة التي سميت في الأوساط الشعبية الموريتانية والصحراوية بقندهار أصبحت تشكل عبئا أمنيا على قواتها، وبالتالي وجب تنظيف المنطقة، وبهذا باتفاق مع موريتانيا والأمم المتحدة ومكتب الأمم المتحدة في مكافحة الجريمة، وكذلك المغرب. هذا عن الخلفية. هذا الخلفية. طيب. فتم تنظيف المنطقة. هل البوليساريو ينوي إقامة أو يعيد سيناريو جديمزيك؟ يعني لا يستبعد. فالجبهة تعيش أزمة خانقة في المخيمات، هناك احتجاجات، هناك مشاكل أمنية يعني داخل هذه المخيمات، وبالتالي دفعها إلى الالتفاف حول مشاكل. هناك يعني انعدام الأدوية، انعدام المواد الغذائية وتهريبها وتسويقها في أسواق موريتانيا ومالي وإلى غير ذلك، وبالتالي فهناك غضب كبير داخل هذه المخيفات دفعها بالالتفاف حول الموضوع وترحيله. غضب من من تحديدا؟ من قيادة البوليساريو. طيب. وكذلك لاستغلال هذه المرحلة، مرحلة انعقاد الدورة العادية للأمم المتحدة، وكذلك مناقشة ملف البوليساريو مستقبلا في 31 أكتوبر، وبالتالي فهناك التفاف لحل بعض المشاكل. طيب. وجر الرأي العام إلى هذه المنطقة. طيب. سأعود إليك باختصار حتى أكمل أن أغلب الناشطين لا يمكنهم الانتقال 2000 كيلومتر إلى هذه المنطقة القاحلة. ستأتي وستجيب، لأن هذه نقطة هامة سنعود إليها حتى أوفي ضيفي سيد غالي الزبير، عضو المركز الصحراوي الفرنسي للدراسات والتوثيق، حتى أكون منصفا أيضا معك وتأخذ نفس الوقت. مصادر مغربية متطابقة تؤكد أن مخطط قيادة البوليساريو، هكذا وصفته، هو فرض اعتصام بالخيام وسط معبر الجرجرات، وذلك لإغلاقه في وجه الحركة التجارية والمدنية. ما حقيقة ما يحدث هناك، وكيف ترقب ربما ردات الفعل هنا وهناك؟ أولا هذا ليس معبر، هذا تعبير معبر الجرجرات تعبير غير سليم. الصحيح هو ثغرة الجرجرات، لأنها ثغرة غير قانونية وغير شرعية موجودة في جدار الظل والعار. هذه الثغرة استحدثت سنة 2000، بينما وقف إطلاق النار تم توقيعه والاتفاقيات المحاقة به وقعت في 91. إذن 9 سنوات بعد هذا الاتفاق تم خرق الاتفاق بفتح هذه الثغرة غير قانونية وغير شرعية
وهذه الثغرة صحيح تخلق مشاكل أمنية عميقة، لأنها ويعني ممر تهريب، ممر تهريب وممر تهريب المخدرات، وخاصة الحشيش المغربي الذي يغزو الصحراء الغربية ويغزو موريتانيا ويغزو الجزائر ويغزو مالي. بالأمس تم توقيف شحنة كانت مرة بهذا المغرب من قبل السلطات المغربية. ليست الأولى، هناك مع الخضرة التي تصدر إلى موريتانيا، الخضرة والفواكه، السلطات الموريتانية عادة ما توقف هذه الأشياء، فهي ثغرة غير غنية. ما الذي يحدث الآن؟ هذا الحديث الذي يتحدث عنه الأخ، أن هذه الثغرة يعني الأحداث 2017 حدثت بسبب وجود يعني وضع أمني غير سليم في هذه الثغرة. هذا ليس هو التوصيف الصحيح. التوصيف الصحيح أن المغرب حاول أن يقوم بخلق طريق مسفلت، طريق معبد نعم، إلى حتى الحدود الموريتانية في خرق لوقف إطلاق النار بخروج الدرك المغربي والآليات المغربية. وجبهة البوليساريو طلبت مجلس الأمم المتحدة توقيف هذا العمل، وحين عجز الأمم المتحدة كما تعجز في كل مرة الجيش الصحراوي اتخذ القرار ووقف هذا الخرق. هذه الصورة الحقيقية، هذه الخلفية وفق وجهة نظرك. الآن نعم. طيب يعني وهي تخالف وجهة نظر ضيفي. الآن أود أن أفهم، هل استنفرتم أنتم النشطاء من أجل التخييم في هذا المعبر بهدف عرقلة سير حركة السيارات أو الحركة المدنية هناك، بهدف أن تكون هذه ورقة ضغط في ربما تجاهل وتحدي للقرارات الأممية كما كان يقول ضيفي؟ باختصار حتى أذهب إليه بعد. هذا الحراك الذي يحدث الآن ليس وليد الساعة. هذا الحراك يحدث بصورة مستمرة ضد الجدار المغربي، بصورة مستمرة التظاهر ضد هذا الجدار وضد هذا الجسم الغريب الذي يمثل أكبر يعني بنية عسكرية على وجه الأرض بعد جدار الصين. هو قائمة دائما، هناك دائما تظاهرات، هناك جمعيات صارخة ضد الجدار، جمعيات شبابية، جمعيات عديدة. هذه الجمعيات تنشط دائما. الرالي السابق نشطت هذه الجمعيات، تذكروا هذا الرالي اللي تم فيه، ونتذكر حتى موقف الأمين العام للأمم المتحدة نعم. حين دعا وقتها إلى وقف عرقلة الرالي الذي كان يمر من هناك. أنا أود أن أسأل إن أكملت فكرتك. فكرتي البسيطة هو أن هذا العمل هو عمل جماهيري تقوم به جمعيات من شبابية تطوعية عفوي. لا يحتاج أبدا إلى أن يكون يعني يوصى به، إنما هو عمل عفوي. هل نحن أمام تحرك عفوي أم مدبر من قبل جبهة البوليساريو، خاصة أن جبهة البوليساريو أكدت لفرانس 24 اليوم رسميا أن لا صلة لها بما يحدث هناك، وأن هؤلاء النشطاء خرجوا من تلقاء أنفسهم وبعفوية شديدة؟ أولا هناك بيانات من بوليساريو، فورقة التوت التي سقطت عن السيدة أمينة حيدر مؤخرا أعلنت في بيان رسمي نداءها الناشطة أمينة حيدر لغلق المعبر. وكذلك هناك بيانات من جبهة البوليساريو تساند أمينة حيدر. وبالتالي اسمح لي سؤال، ما تقاطعنيش، ما قاطعتكش حتى أمينة حيدر هي جبهة البوليساريو؟ لا سأعود إليك. هي الهيئة هي جناح بوليساريو ويتحدث عن مؤشرات ربما فهي أعلنت. أنا ما قاطعتكش، أعلنت في بيانها على ضرورة قطع هذا المعبر، وأن ترحيل هؤلاء النشطاء، أنت سميتهم النشطاء وأنا أقول البلطجية، لأنهم تم سرقة العديد من الشاحنات وضرب العديد من الأبرياء من السائقين الذين ينتقلون بين المملكة المغربية إلى في مرحلة سابقة تقصد هذه الآن عن هذه الأيام. سرقة البضائع، هذا لا يقوم به لا نشطاء سياسيون ولا حتى بلطجية. وبالتالي فنقل هؤلاء النشطاء 2000 كيلومتر من تندوف إلى منطقة قاحلة لا يوجد بها ماء ولا أشجار ولا حتى الحجر غير موجود في المنطقة. وبالتالي فهناك يعني خطابات مزدوجة تقوم بها البوليساريو كما قلت لاستغلال مناسبات معينة، ولأن البوليساريو يمر بظروف خطيرة، لأن عرابه الأساسي يمر كذلك بأزمة داخلية
طيب. تمويل. طيب حتى نتحدث عن أشياء ملموسة ستجيب على السيدة أمينة حيدر، ولكن يقول لك دليل على أن جبهة البوليساريو رغم نفيها متورطة في هذا الأمر ودفعت بهؤلاء، أنها كيف وصل هؤلاء إلى هذا المكان. ثانيا ثمة من يقول، ثمة مصادر تقول أن التنسيق لهذه المسيرة يتم مع من وصف بمسؤول الدفاع السابق في جبهة البوليساريو، وهذا لعل التأكيد لدى كثيرين أن جبهة البوليساريو تدفع نحو تأزيم الموقف في هذا المعبر. هل هذا الأمر صحيح أم لا؟ هذا لا يحتاج إلى رد، لأنه الصحراويون يتنقلون بوسائلهم الذاتية. الصور تكون معكم بوسائلهم الذاتية، سيارات شخصية، سيارات مدنية تتنقل من تندوف حتى نهاية موريتانيا. الصحراويين موجودين في كل مكان وفي أراضيهم المحررة. هذا السؤال لا يحتاج إلى أن حد يطرحه. الصحيح في هذا الموضوع، وهذا هو الواقع، أن الشعب الصحراوي 45 سنة يعاني من اللجوء، ويعاني من القمع، ويعاني من التهميش في أرضه، يتم نهب ثرواته الطبيعية، يتم تهريب هذه الثروات عبر ثغرة القرقرات. الشعب الصحراوي مل من هذا الواقع، لأنه يأتي كيف الصحراويين يسرقون بعض الخضر والفواكه المغربية ويعتدون على السائقين. هم مستوطنين يقومون بالاستثمار في أراضي محتلة. أحكام المحاكم الدولية ثابتة وواضحة بأن الشعب الصحراوي هو السيد على ثروته الطبيعية. هذا ليس توصيف الأمم المتحدة حتى نكون منصفين في محكمة العدل الدولية. هذا ليس توصيف العدل الأوروبية. هذا ليس توصيف، هي منطقة محل نزاع حتى الآن، حتى نوضح لديكما كليكما وجهة نظر معينة، ولكن دائما مرجعيتنا هي الأمم المتحدة. جبهة البوليساريو أعلنت أكثر من مرة عدم رضاها عن وجود هذه الثغرة. قرار مجلس الأمن الأخير، عفوا عن المقاطعة، عدم رضاها عن وجود هذه الثغرة، هل بطريقة أخرى تؤكد لي أن جبهة البوليساريو تؤيد ما يحدث فيها الآن؟ لا، أقول أنه مجلس الأمن في قراره الأخير الذي أنهى أزمة العنتريات المغربية بالخروج إلى خارج الجدار، هذه كنا حتى قبل الدخول في هذه الحلقة نتفادى ربما بعض التوصيفات التي نبقى في موصف رفيقنا. أليس هل هو التوصيف السليم؟ رفيقنا محقق. نعم، هو رفيقنا في الجلسة، لكن نحن الاثنان. نعم، رفيقنا في الجلسة خرج عن ما سبق. نعود الموضوع. هذه مجلس الأمن أنهى الأزمة بقرار يقول فيه في الفقرة الثالثة، القرار رقم 2351 صادر في أبريل 2017، يقول في الفقرة الثالثة بالحرف: يقر بأن الأزمة الأخيرة في المنطقة العازلة أي القرقرات تتعلق بمسائل وقف إطلاق النار وباتفاقيات الصلة. يدعو الأمين العام إلى بحث سبل يمكن من خلالها حل هذه المسائل. الأمين العام دعا إلى تكوين لجنة تقنية لحل مشكل القرقرات. في 18 مارس 2018 الأمين العام قدم تقرير إلى مجلس الأمن يقول فيها أن المغرب يرفض الاستمرار في هذه الخطة وتنفيذ قرار مجلس الأمن. من يعرقل؟ من يخلق الأزمة؟ إذن الأمم المتحدة دعت في أكثر من مناسبة إلى ضرورة الامتناع عن أي إجراء قد يشكل تغييرا في الوضع القائم في المنطقة العازلة. هذا ما قالته الأمم المتحدة، ولكن أكمل الفقرة. هذا ما لدي. تكملها أنت إذا أردت. عندي نص الفقرة ولدي أيضا قد أعود إليه، ولكن أنا ما يهمني الآن معرفته. ضيفي تحدث عن أطراف ملت من هذا الواقع، وربما كل الأطراف ملت مكاوي حقيقة من هذا الواقع. كلنا مللنا من هذا الوضع، خاصة أن ثم جمود من استغلال هذا الوضع. وخاصة أنه ثم جمود أممي في هذه المرحلة ربما يؤدي إلى ما قد يذهب البعض إلى وصفه بالاستفزازات. أنطونيو غوتيريز كان واضحا كذلك في قراره الأخير، قال لا تغيير في الوضع الراهن، أي ترك المجال للحركة التجارية والمدنية. يبقى الوضع على ما هو عليه إلى حين حل. فالأمين العام للأمم المتحدة كان واضحا في تقريره، وكان واضحا عندما قال أن المشكل هو مشكل سياسي ينبغي حله بصفة واقعية وتوافقية. d'une manière réaliste et compromis. أين هو هذا الحل الذي تأخر وهذه العقبات حتى في تعيين مبعوث أممي؟ فإنه يصادف عراقيل في تعيين مندوب أممي. فنحن نرغب في أن يحل المشكل، لا بالنسبة للشعب المغربي ولا بالنسبة للشعب الجزائري ولا الشعوب المنطقة بأكملها ترغب في حل هذا المشكل. ولكن للعودة إلى هذا أزمة القرقرات، صح وصفها كذلك، أن هذه الجماعة
المؤلفة من 50 شخص، يعني لا يمكن أن تتحرك بدون لوجيستيك وبدون قيادة وبدون سلاح. فلا يمكن لعاقل عسكري أو أمني أن يرى جماعة تتحرك في الصحراء آلاف الكيلومترات لبناء مخيم. طيب ويتزامن هذا الوضع مع بيانات أمينة حيدر التي يقول لك أنها لا تمثل البوليساريو أصبحت تتنافس مع إبراهيم غالي والمجموعة الأخرى في تندوف، وبالتالي فهناك عملية مبيتة يعني قامت بها البوليساريو. طيب ما يقلق المجتمع الدولي رغم عجزه في لنقول الامور، حتى دعوات الامين العام للامم المتحده انطونيو غوتيريش يقابلها عجز حتى في حلحله هذه الازمه وتعيين حتى مبعوث جديد للصحراء الغربيه. الخشيه هو ان تشتعل هذه المنطقه من خلال زياده التوتر اذا ما كانت ثمة نية فعلا لتنصيب مخيم هناك. البعض يخشى حتى تكرار سيناريو قديميزيك عام 2010 في معبر الجرجرات. وهنا ربما الخوف ليس فقط كما كان يتحدث ضيفي بالنسبة لجبهة البوليساريو للساكنة المحلية، بالنسبة للمغرب خاصة أن فما بعض النشطاء المغاربة يدعون إلى الجيش إلى التصدي للمسيرة المرتقبة، نشطاء آخرون في الجانب المقابل يدعون أيضا للتصدي لهذا الجانب. يعني خشية من إشعال فتيل الأزمة، والأمم المتحدة ولكن كانت عاجزة تدعو إلى الانتظار والتمهل وعدم تغيير الواقع. أتمنى أن تعطيني خذ وقتك. التوصيف اللي ذكره رفيقنا صحيح، هو أن هذه الأزمة هي جزئية وليست هي الحل. نحن أمام أزمة عجز المتحدة عن الوفاء بالتزاماته للشعب الصحراوي بتغيير المصير وإنهاء تسليط الاستعمار. الجرجرات نعم جلست. الجرجرات هي الشجرة التي تخفي قابة عجز الأمم المتحدة. قضية جزئية ليست رئيسية، بينما هناك قضايا أخرى كثيرة: نهب الثروة الطبيعية، انتهاكات حقوق الإنسان، تغيير الواقع الديمغرافي للصحراء الغربية، أصبح الصحراويون أقلية في الصحراء الغربية، تغيير الوضع القانوني من خلال مد القوانين المغربية بما فيها المنطقة البحرية. هناك خرق واقعي وعملي أشد خرقا من الجرجرات. هل تعولون على هذه الثغرة اسمح لي لدفع الأمور نحو تغيير ما معبر اسمح لي كما وصفها هو؟ طيب هذه قل أن هذه جزئية ليست بالأهمية وسوف تتكرر إذا لم يتم حلها بطريقة يعني نهائية، وهي العودة إلى قرار وقف إطلاق النار والاتفاقيات العسكرية بأنه لا وجود لأي ثغرة في الجدار كله مغلق من الشمال ومن الشرق ومن الجنوب ومن جميع الجهات. إذن هذا هو الوضع الصحيح الذي يمكن من خلاله نزع فتيل الأزمة. الأزمة ممكنة جدا أن تحدث. قديميزيك عمل جماهيري مثل ما يحدث الآن في الجرجرات. يمكن من حق الشعب الصحراوي ألا يظل ينتظر هذه الانتظارية المتحدة لا نهاية لها. وأنا متأكد وأقولها الآن ربما يعني تسجل يعني كشهادة للتاريخ أن الوضع في الصحراء الغربية سينفجر، وسيكون تأثير هذا الانفجار يمس الجميع وسيمس مصالح الجميع بما فيه الدول التي تقف وراء التعنت المغربي وتدعو إلى الانتظار. انطلاقا من ما سيحدث في معبر الجرجرات تقصد؟ سواء الجرجرات هي حادثة من جملة حوادث كثيرة. المنطقة برميل من والإشكالات الكبيرة تبدأ أحيانا بحوادث صغيرة. نعم أعظم النار من مستصغر الشرر. الآن هناك أزمة في ليبيا عميقة وفيها تدخلات دولية وفيها أسلحة كثيرة. أزمة في مالي، منظمات عديدة، تدخلات. الوضع حساس، والأطراف المعنية لا تريد حل مشكلة الصحراء الغربية بانتظار أن الشعب الصحراوي سيصبر. ربما أجبتني بطريقتك عما إذا كان معبر الجرجرات وما يحدث فيه الآن محاولة ربما يعود هذا الملف إلى الواجهة. تعقب على ماذا؟ يعني المغرب يعني كما أعلن في مناسبات متعددة مع اتفاقية وقف إطلاق النار الموقعة سنة 1991 ومع اتفاقية العسكرية رقم 1، وبالتالي فهو يتماشى وقرارات الأمم المتحدة وكذلك نداءات الأمين العام لمجلس الأمن. فالضحية الأولى هي الشعوب الفقيرة الإفريقية التي يتعاون معها المغرب في إطار تعاون جنوب. فالضحية الأولى هي الشعب الموريتاني
الذي يستفيد من تلك المواد الغذائية الطاججة التي تصله يوميا، وكذلك شعوب غرب أفريقيا. فهذه الشاحنات المغربية تصل إلى ليبيريا، إلى بوركينا فاسو، إلى مالي، إلى النيجر. طيب ملخص القول 150 شاحنة يوميا تمر عبر هذا. طيب يقول لك أن الوضع قابل سينفجر في هذه المنطقة، يعني هذا أمام ما وصفها ربما رئيس الجزائر بمماطلة في إيجاد كثير ما سمعنا بهذه الويحات العودة إلى الحرب والعودة إلى السلاح، وبأن الوضع قابل للانفجار، وهو يعني ضجيج إعلامي تقوم به البوليساريو للالتفاف على أزماتها الداخلية وعلى أزمات عرابيها. فلا ننسى المغرب يأخذ بعين الاعتبار وبجدية ما وصفته أنت بهذا الضجيج، وأبرز دليل على ذلك هو زيارة المفتش العام للقوات المسلحة. المغرب لا يقبل غلق المعبر الحدودي، وهذا باعتراف الأمم المتحدة، لأنه يعني عروقه في جنوب إفريقيا. فالمغرب كالشجرة، أغصانها في أوروبا وجذورها في إفريقيا، وبالتالي خنق المغرب تجاريا واقتصاديا والالتفاف عليه هذا إعلان حرب ضد المغرب، وبالتالي فالمغرب يقوم بجميع الإجراءات الممكنة لحماية نفسه والدفاع عن نفسه وعن تجارته وعن انتهى علاقته. الوقت. السيد غالي زبير يقول لك أغلاق هذا المعبر عرقلت حركة السير فيه، سواء كانت العربات والمدنيين، إعلان حرب. أختم معك بهذا دعني أقدم ملاحظة أن الوقت غير طبعا متساوي، يمكن تشاهد الحلقة مسجلة. هذا المغرب عروقه في إفريقيا، عروقه في السماء، عروقه في كل مكان. شيء يعنيه المغرب بوصف اللائحة 34-37 لجميع الأمم المتحدة في الصحراء الغربية قوة محتلة. العالم يتعامل، لا أحد يعترف للمغرب بالسيادة على الصحراء الغربية. المغرب ينهب الثروات الشعب الصحراوي، يفقر الصحراويين. ثمة دول تعترف بجبهة البوليساريو، أقول لا توجد دولة واحدة تعترف بالسيادة المغربية. ثمة دول أخرى أيضا تعترف بالسيادة المغربية على الصحراء. ثمة دول هناك دول تراجع عن الاعتراف. فقط حتى نكون منصفين. يلا أكمل فكرتك. أقول أن المغرب هذه الجذور الممتدة تمتد داخل المغرب. المغرب دولة محتلة وتمارس الاحتلال. حدثني على المعبر. يقول لك أن هذا المغرب أعيده وعدا صادقا للمغرب أن المعبر سيغلق، كما كان مغلق قبل عام 2000. المغرب لم يختنق، سيغلق. قرار البوليساريو معروف. دعني أتكلم، ما قاطعتك. احتجيت لأني قاطعتك، الآن تقاطعني بنفس طيب. إذن المعبر سيغلق وعدا، إما يغلق بالحراك الجماهيري أو يغلق بقوة جبهة البوليساريو، لأنه معبر غير قانوني. جبهة البوليساريو طلبت الأمم المتحدة بالتدخل لحل المشكل، ووعدت الأمم المتحدة ببعث لجنة تقنية. غوتيريس يوم 18 قلت لك 18 مارس 2018 قال أن المغرب يرفض هذه اللجنة ويدعوه إلى السماح بهذه اللجنة. المعبر سيغلق، وعندها سوف ينتهي هذا المشكل نهائيا. نحن نرجو أن ينتهي هذا الإشكال نهائيا بطبيعة الحال. ونشكركم جزيلا الشكر سيد عبد الرحمن مكاوي، أستاذ العلاقات الدولية والخبير في الشؤون العسكرية والاستراتيجية. أقل من 10 ثواني أدهمني الوقت. نقطة، هذا دليل مؤكد على أن البوليساريو وراء هذه الضجيج وهذا الإغلاق. طيب، وسيد غالي زبير يمثل نفسه، لأنه عضو المركز الصحراوي الفرنسي للدراسات والتوثيق، وأنا أشكرك جزيل الشكر. أرجو أن كنت قدر استطاعتي عملت جاهد أن أكون منصفا بينكما. كل الشكر الجزيل لكم على تلبية هذه الدعوة، سيد عبد الرحمن مكاوي وسيد غالي زبير. شكرا جزيلا لكم. نلتقي في الحلقات لاحقة. كنتم معنا في فقرة وجها لوجه.